صباح الخير، صباح النور، صباح الزين، صحة عيدكم، كل عام وانتم بخير. راني نزقي باش تسمعوني parce que على بالي الصوت. ان شاء الله ينعاد عليكم بالصحة والستر، العقوبة العام الجاي ان شاء الله. المهم خليكم معايا، راكم عارفين فوتنا شهر كامل وحنا في الكوزينة، alors خرجنا واول يوم غادي نتقهواو برا. خليكم معايا، انا راكم تعرفوني مكاني المفضل هذا هو، جيت هنايا نتقهوى جبتكم معايا. رائع المكان، ما نكذبش عليك، انا نموت عليه ديزني. en plus نبغي نجي له، تعرفوا علاش؟ جاي حدايا، ما عندي بيني وبينه maximum 15 minutes، 15 دقيقة وانا راني فيه. يجيني اقرب مكان ليا باش نشرب فيه قهوة par rapport باش نمشي تا ل centre Paris ولا. استمتاع وثم الاستمتاع، حقوقي حقوقي وثم حقوقي. الحاج حبار علي. شوفوا تعرفوا وليت نمشي وحدي في الدار ونقول حقوقي وثم حقوقي. مهبوله. طلعت كاع الفلوس. يلا ميرسي. هاد الموسيقى تقتلني انا، تفكرني بالطفولة. عالم. يلا نتقهواو ونروحو ناكلو شي حاجة ولا ونكملو التحواس. يلا المنظر وراني قاعدة. هبلي هبلي شعر شحر، نديرو لهم هنايا شعر شعر. فوتوا العيد راكم عارفين. يلا الكاميرا. انا باغي نقعد. ما فهمت قهوة هنايا بصح c'est bon بزاف. روحوا من هنا، جيت للهواء الطلق. مطعمي المفضل، هذا المطعم نتاعي المفضل، نموت عليه. ندخل لكم عليه نضربوا جو، à chaque fois نجيبكم ليه على كل حال. هدايا restaurant و shop و خاوي اليوم، وانت غير معيدين هو ثاني. Soon there is desert where we once lived. دخلها منا الحوته والبالون راه طاير عندكم. خرج منا هاي ديك station تاعو. تشوف الخيط راه شادو. الرواق، اموتوا على الرواق. نروحوا لهيها نتقهواو. شوف خليت كاع داك الهرج وجيت منه، ما نقدرش نحس. و même temps باش نهضروا شوية تاني. سمعوا زقزقة العصافير. عرفتوا هاد الغابة هادي واعرة، ما تأمنوش عقلكم من الداخل كي دايرة. نروح ليه، نذهب إلى هناك. شوفوا الداخل، نعطيكم نظرة خفيفة. شوفوا شحال نقية، propre propre. شوف تجي هنايا على بالي بلي شهر ما تنوضيش، تقعدي كاع التعب، تاكلي وترقدي هنايا. هاد وصلنا حوج عباكم بلي بعيد. هنايا نتقهوى. Ich gehe jetzt hoch. Sorry, man. Sorry. I'm sorry, madam. Sorry. نطلع نتقهوى فوق. نهبل. كيفاش الغاشي؟ جيت هنايا. ما لقيتش parce que جيت شوية بكري على بيها. حنا رانا معيدين ومام يخدموا، رانا نتسناو. هذا وين قعدت ولقيت بلاصة دركا نبارلو نهضرو. راه كاين رغب حقوقي حقوقي يا مدام. صبروا شوفوا واش ندوموندي ونعاود نولي لكم. يلا هذا هو العيد عند فطوم، الله غالب. toute façon بغيت نقول لكم باك صحة عيدكم وكل عام وانتم بخير، ينعاد عليكم بالصحة والستر إن شاء الله، العقوبة للعام الجاي يا ربي، وينعاد علينا يا الله تعالى، والله يقدرنا عليه. هذا ما كاين كل عام. ما نسيت حواجات وحشنا، نخرجوا نشربوا قهوة في الطراس ونقعدوا ونحكوا معاكم. موت عليه الحامض. وبالنسبة لقصة مايا كرعين والأخرى، هذوك من المانيا نكلاشوهم ب Guten Morgen، يفهموا l'anglais، يفهموا. لذيذة. حقوقي حقوقي يا عباد الله، حقوقي. يلا à tout à l'heure. المهم نتحركوا منا نروحوا لجهة واحدة اخرى. عزيزتي صبروا صبروا. البرد برا البنات، ما تشوفوش هكا هنايا راه دفا. عليك خلاو هذوك تاع الخليج. Let's go let's go my love. وهكذا نكونوا انتهينا من هذا المكان الجميل. يلا نروحوا لجهة واحدة اخرى نكملوا منا، parce que هنا اللي كاين ال paysages شابين، هنا اللي كاين المناظر الرائعة. Nice. نشوف شوية حيوانات. بريه. La girafe هذه، انا كنت صغيرة كانوا يعيطوا لي la girafe، tellement طويلة فيهم كاع في التلاميذ. Oh, okay, it's okay. ماله غرق داك الفيل؟ كان واقف. كاش تلقى شي اليوم، غدوه تلقاوه معمر. انا الماكدو راه خاوي، c'est pas possible. هذاك الملف واقف مع ماله طاح. عاودي الماكدو راه يصفر. المهم هذا هو العيد تاعنا، عندنا وين نروحو. Voilà، نذهب الى البيت. يلا هنا بعدا قال لي المهم في الملتقى البنات، تلاقاو في فيديو تاني ان شاء الله، نستمتعوا شوية. هاني المهم ان شاء الله تكونوا استمتعتم بالجولة. استناوني في جولات جميلة جدا جدا جدا. يعني قلت لكم رانا رايحين voyage، نروحو نحوسو ونهضروا مع واحد الناس ب l'anglais. Goedemorgen، goedemorgen، how are you؟ كي جاتكم الحنة رجعتها غير وحدي، درت ليا ولا خويا مساكين، يا صبحوا كاع مطلصين، سبت روحي نقاشه.